كنتمنى الفيديو تاع اليوم يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم البنات جيت نحضر معاكم كيكة باللبن ودقيق الفينو، تجي البنات رائعة ما شاء الله، وتجي اختي هماويه وبنينه ولذيذه ودغيا تتوجد. كنتمنى اختي الفيديو تاع اليوم يعجبك، تشجعيني، ما تنسينيش من اللايكات ومن التعاليق تاعك الزوينين. ويلا نبداو على بركة الله. اشنو غادي نحتاجو لهاد الكيكه اللي غادي نقادو بدقيق الفينو واللبن؟ تتجي البنات مرمله بحال مقادينها بالسميده، وتتجي بنينه واقتصادية ودغيا تتوجد. عندي هنا جوج البيضات اللي حيدتهم من الثلاجة بشي ساعتين بحال هكاك البنات قبل ما خدمت بهم، باش يوليو لينا دافيين شوية ما يكونوش باردين. زدت عليهم كاس ديال سنيده بالعبار ديال العنبه. تنخدم هاد الخليط ديالي مزيان حتى تنحصل على واحد الخليط اللي تيولي بيض بحال هكا. عاد البنات تنزيد كاس ديال العنبه ديال زيت المائدة، وتنزيد sachet ديال ال vanille. يمكن لكم ديروا جوج يا كان تعجبكم ال vanille ولا عندكم ال vanille سائل يمكن لكم توا ديروه. صافي البنات، وغادي نخدم هذا الخليط ديالي مزيان بالخلاط الكهربائي. ما كانش عندكم هذا الخلاط الكهربائي البنات يمكن لكم ديروا الخلاط اليدوي. غير انا عندي بغيت دغيا نسربي الكيكه ديالي نقادها وندخلها للفران. صافي بعد ما خدمت الخليط ديالي مزيان، دابا غادي نزيد كاس كبير ديال اللبن ولا جوج الكيسان بعبار العنبه ديال اللبن. تجي البنات هاد الكيكه فتية وتتفرتت يا البنات وبنينه يا اختي ورائعة. غادي نخدم مزيان داك الكاس ديال اللبن اللي زدنا على داك الخليط. عاد غادي نجيبو الدقيق ديال الفينو وغادي نبداو نزيدو بشوية بشوية وحنا تنخدمو حتى تنحصلوا على واحد الخليط اللي تيكون عاقد بحال الشكل ديال الكيكه البنات. ترسموا فيه شي رقم وتترسم معانا. ما باغاش نعطيكم العبارة البنات، يكون الدقيق ديالكم تيشرب الخليط ولا ما تيشربوش تيبقى جاري. داكشي باش قلت لكم خدموا الخليط ديالكم حتى تحصلوا عليه شوية عاقد، ترسموا فيه شي رقم وترسم معاكم. كيف شتا البنات بقيت تندخل في داك دقيق الفينو في داك الخليط بشوية بشوية حتى قربت نحصل على واحد الخليط اللي يكون عاقد شوية. عاد زدت داك شوية الدقيق اللي بقى ليا ديال الفينو اللي غادي يجيب ليا الخليط هو هذاك عاقد. عاد تنزيد عليه جوج الخمارات ديال الحلوة. عاد البنات تنخدم داك الخليط تاني مزيان حتى تنحصل على واحد الخليط كيف قلت لكم عاقد ما شاء الله. ترسموا فيه شي رقم وتترسم معانا. هانتوما البنات شوفوا الخليط ديالنا كي تيجي ما شاء الله البنات ديال الكيكه بحال خادمينها بالسميده، وهي اختي غير بدقيق الفينو تجي رائعة. صافي ديروا ال moule اللي بغيتو نتوما. انا كنت باغا ندير هذا ال moule وليت بدلت الراي ديالي ودرت هذا باش تجيني هكا الكيكه طويلة. دهنتو بشوية ديال الزبدة ورشيتو بشوية ديال دقيق الفينو. عاد غادي ندير فيه الكيكه ديالي. صافي غادي نشعل الفران على 180 غير من التحت، وغادي نزينها باش ما بغيتو نتوما زينوا. انا غادي نزينها بشوية ديال الشوكولات من الفوق، زينوها نتوما باش ما بغيتو، بالشوفان باللوز بكاوكاو اللي بغيتو، بالشوكولات بحال هكا. صافي كي قلت لكم البنات الفران شاعل على 180 غير من التحت. غادي ندخلوها طيب لينا من التحت، نشعلو عليها الفوق تحمر، وغادي نخرجوا الكيكه ديالنا. تجي البنات رائعة، نتمنى تجربوها وتشجعوني البنات. ما تنساونيش اختي من اللايكات ومن التعاليق تاعكم الزوينين. بعد ما طابت ليا البنات الكيكه خرجتها وحطيتها اختي في هاد الطبيصيل اللي غادي نقدمها فيه. ودابا غادي نقطع معكم طريف باش تشوفوا ليا الكيكه كي جات. جات اختي شاكرة راسها ما شاء الله، المنظر ديالها غزال، جات محمرة، جات اختي بنينه وهشيشه. هاد الكيكه تجينا حسن من ديك الكيكه اللي تنديرو بال force هكا بالفينو، حسن تجي حرشه بحال اللي تاكلي الكيكه ديال السميده، ما غاديش تضركم اختي في المعدة، والله الا صحية، اللذة غزاله ما شاء الله. انا بعدا عجباتني اختي، والله الا عجباتني هاد الكيكه، تنتمنى نتوما تجربوها. شوفوا البنات كي تتفرتت ما شاء الله بحال الكيكه ديال السميده، تجي رائعة ما شاء الله. البنات. ها الكيكه ديالنا اختي اللي قطعت معاكم، شوفوا كي تجي ما شاء الله، تجي البنات محمرة وغزاله يا البنات، بحال مقادينها بالسميده، تجي رائعة ما شاء الله. وما ما نقول لكمش اختي، غزاله يا البنات، والله الا هي جربوها بعينكم مغمضين، شي حاجة اقتصادية وبنينه يا اختي ولذيذه ديال النهار الكبير، بالصحة والراحة اختي. البنات بعد ما ساليت اختي كيكة خرجت لبيم، مشيت نتقدى شي لعيبات بانوا ليا في بيم، وقلت نمشي ناخذهم قبل ما يساليو. عرفتوا بيم يحطوا شي حاجة ما تتبقاش اختي عندهم. والمهم قلت نجيب لكم دويرات، شوفوا واش عجبتكم شي حاجة تما. بعد ما طيبت كيكة وساليتها خرجت اختي مشيت لبيم، باغا نتقدى شي حويجات بانوا ليا في بيم عجبوني، بحال هاد الميزان البنات رائع ما شاء الله، والثمن ديالو مناسب. ها انتم البنات غادي نحتاجو في رمضان بحال هكا، بتعبري شي حاجة سائله بحال هكا دقيق الفرص غادي ينفعك. شوفوا البنات والثمن ديالو كيف قلت لكم مناسب، هي 90 درهم. وخديت معايا هاد المقيله حتى هي عجباتني، دير فيها بغرير، دير فيها الكريب، التورتيه، المهم غزاله. دايرة حتى هي الثمن ديالها شي 99 بحال هكا، ياك ما متيقناش من الثمن. وخديت البنات هاد ال produit ديال الدجاج وديال العود، وبحال هكا كان عندك كراسة ديال الثوب وتطبعوا لك مع الوليدات، ترشي شوية تخليه ربع ساعة وتمسحيه بواحد الزويف اللي تيكون فازك وتتحيد ديك الطبعة. البنات تا هو غزال هاد ال produit. وخديت هذا lavabo وال toilette والبوطه تا هو رائع البنات، الثمن ديالو 12 درهم، وهاد ال produit هذا 21 درهم. صافي هادو هما المشتريات اللي خديت من بيم، وتنتمنى الفيديو تاع اليوم يعجبكم البنات وتشجعوني، ما تنساونيش اختي من اللايكات ومن التعاليق تاعكم الزوينين، ونتلاقاو في فيديو البنات اخر. السلام عليكم.